السلام عليكم، كيف حالكم يا جماعة؟ رجعت لكم مقطع جديد، مقطع قصص. بما انه لي فترة مرة طويلة ما احكي لكم قصصي ومواقفي، بس يعني في هذا الفيديو راح اتكلم عن موقفين صاروا لي، بس الصراحة ما فيها يعني حاجة تضحك، كذا كلها مشاكل وذا يعني بيض احسها، بس راح اقولها لانه شغلتوني بندرب قصص. فاتمنى انكم تستمتعون معي بهذا الفيديو وما انكد عليكم، يعني ان شاء الله يعني. طبعا عنوان المواقف هذه يعني راح يكون هو المستشفى، لانه يعني الموقف كلها صارت في مستشفى وكذا يعني. اوكي، قبل ما نبدا عندي اعلان بسيط يعني. والله بسيط مره ما يطول. راح اقول لكم واحدة من المزايا الكثير اللي في جوال تيلو، اقوى جوال العاب في العالم. لو انت جالس تلعب وفي واحد ناشب لك رسائل واتصالات وجالس يخرب جيمك، بكل بساطة تقدر تفعل مود الجيمنج وتشيل الاشعارات حق الاتصالات والرسائل وتكمل جيمك بسهولة وبدون ازعاج. وبعد ما تخلص الجيم تقدر تفتح الواتساب من دون ما تطلع من اللعبة وترد عليه، لان الواتساب مدمج. وحاليا منزل تحديث مميز للجوال وسعره عليه تخفيض، فالحقوا عليه. راح احط لكم كل الرابط في الوصف للي يبغى يعرف تفاصيل اكثر عن الجوال. والان خلونا نبدا في المواقف. طيب يا جماعة، أول موقف صار هذا كان قريب مو مرة بعيد. اللي يذكر كان يتابعني وقتها أيام جامعة الشرقية، كل اليوتيوبرز تجمعوا في الشرقية يعني، وجلسنا نصور فيديوهات كثير وكذا. في واحدة من الأيام لا أنا ولا محمد صورنا يعني فيديو سنابت ولا حاجة، وما كان موجودين يعني مع الشباب. والسبب محمد في يوم من الأيام تعب وراح المستشفى. أنا كان نايم يا جماعة، بعدين صحيت وعرفت الموضوع وانطلقت للمستشفى عشان أشوف محمد. أوكي، اول ما دخلت المستشفى، طبعا هو مستشفى خاص، اول ما دخلت شفت لوحه كذا قدام عند الاستقبال مكتوب فيها اذا تبغى يعني انه كذا، اذا تبغى تكشف عند دكتور سعودي 100 ريال، اذا تبغى تكشف عند دكتور اجنبي 120. ايش فيه؟ يعني انا اوكي ما ادري، يمكن في سياسه او حاجه، بس يعني الوضع يعني ايش زود 20 ريال وحصل لك الفحص تمام، ولا ايش بالضبط اقصد؟ ولا انه تخفيض على السعودي؟ ما ادري، بس انه لما شفت هذا الشيء قلت اوكي شكله الوضع فيه حاجه يعني ما هو طبيعي. يا ربي خلونا نكمل، معلش على الاستهبال، خلونا نكمل لكم. ما هو طبيعي. المهم جيت لقيت محمد، كلمته قلت له ايش فيك؟ قال لي والله بس تعبان شويه، يعني يعطونا اشياء كذا نحيف نتف يا جماعه، يبغى له يعني بروتينات وذي الاشياء، الله يشفيه ويخليه يعني لنا. المهم فاعطوه يعني مغذيات وذي الاشياء، وقال له الدكتور لازم انك تتنوم عندنا احسن، بدل ما ترجع وتروح كذا خليك تك عندنا يوم يومين حتى نشوف وضعك، اذا تحسن خليك تروح. قال اوكي. فطبعا خلاص انا متكي، ومحمد سادح قال انه اصبر شويه نجهز الغرفه وكذا وذا. جهزوا الغرفه ومحمد تك فيها وجلسوا يعطون المغذيات وذي الاشياء. وطبعا هو يعني محمد يتالم، يعني جسمه يتالم وكذا، وفي مسكن هو لازم مره ما ياخذه اسمه مورفين. انا ما انا فاهم مره مورفين هذا لازم ان محمد يعني اهله علموه انه ما ياخذ هذا الشيء، لانه يسبب ادمان اذا كثير يعني ويتعود عليه، فهو ما ياخذه يعني، فاهمين؟ المهم ان انا جلست معاه من الصباح لما المغرب كذا، والدكتور يبغى يعطيه هذا غصب ذا المسكن. الله ايش فيه؟ يقول له لا ما ابغى، يقول لا خذه غصب يبغى يعطيه. عشان ايش؟ عشان يلا يتحسن بسرعه ويروح، فهمتم الوضع؟ ومحمد قال له ابو لا، يعني هو في الشرقة معاي، يعني هو على الحراسة حقي، انا ما اخاف بعدين يصير له شيء ولا شيء. كان راح باقي شوي والله الطم الدكتور، قلت له يا ابن الحلال توكل عني، لا تعطيه ما تفهم انت. اوكي هذا داخلي طبعا قلت لك، بس يعني برا قلت له يا ابن خلاص لا تعطيه، احنا ما نبغاه، يعني طبعا اتكلم بصفتنا الاثنين. المهم بعدين جاء وقت تقريبا العشاء كذا يعني. المهم المستشفى يعني بدأ يفضى، اوكي، وزي اللي وقت الزيارة انتهى يعني، فهمتم؟ فجو يبغون يطردوني من الوضع، يبغون يطردوني من المستشفى. يقول لي توكل على الله، انت مرافق. قلت له يا الغالي انا ومحمد احنا جايين من جيزان، جايين هنا الشرقية، ايش اللي ما انت مرافق ما ادري ايش خويه ما راح اخليه. قال لي لا ما ترافق انت اصلا، هذا نظاما وزارة الصحة يقول لك ما في مرافق عشان الاوضاع المكرونة وكذا تعرفون. المهم ان انا كان مرة خايف، لان انا ومحمد احنا الوحيدين يعني في الشرقية واهله في جيزان، وخايف لي
يعني ما يدرون هم، ما ابغى يعني يهمون كثير. فرحت قلت له طيب خلنا اتواصل مع اي واحد. مين اللي اتواصل معه؟ الدكتور يقول لي روح اتواصل مع مدير مدري مين. اروح لمدير مدري مين ما القاه، روح بيتهم، المستشفى فاضي ما في ناس كثير. ويقول لي يلا، والممرضة تقول لي يلا برا اطلع جو اوت، وانا اقول لهم والله ما اطلع. يعني تخيلوا كيف هذه المشاكل كلها، هذه القروشه كلها. طلع ايش يبغون جاء قال لي خلص في حاجه يعني تدفع فلوس زياده تصير مرافق. والله يا جماعه ودفعت عشان اجلس مع صاحبي، بس اول كان يجلس يقول لي وزاره الصحه ما يسمح هذا الكلام مدري ايش. يا بعدين تعطيك في الجيب يقول لك اوكي امشي. يعني انا الصراحه الى الان مره متنرفز اوكي، وانا جالس من الصباح الى في الليل متاخر مع محمد. المهم انه انا خلاص كنت تعبان مره يعني الصباح الى في الليل مره تعبان. فجاء طبعا اخو محمد دق علي قال لي انا ترى من اول حجزت رحله من جازن الى الشرقيه، وجاء اوكي جاء يعني من جازن على طول حرك عشان يجلس مع اخوه. فقلت له خلاص تمام. هو وقتها يوم ما انا دفعت فلوس واعطوني انه مرافق، اعطوني بطاقه انه يعني اسمي وكذا وذا، يعني ان انا مرافق اوكي. طبعا اخو محمد وصل على طول جاء للمستشفى، وانا كم مره تعبان ابغى ارتاح ابغى انام، يعني ما عاد قدرت فاهم، فهو يجي بدالي يعني. فانا جيت يا جماعه، انا ما يعجبني اللفه والدوران، يعني كان يمديني اشيل البطاقه واعطي اخو محمد واروح وهي باسمي وكل حاجه. بس جيت قلت احتياط عشان ما تصير مشاكل وكذا. لقيت السكيورتي قلت له اسمع ترى والله انا مره تعبان من الصباح هنا وكذا، وهذا اخو الرجال اللي تعبان وكذا خلوه هو بدالي. قل لا ممنوع ما يسمح، النظام والتسجيلات وكذا ومدري ايش ما ينفع. قلت له اسمع ذا الشغل ما تبغون فلوس عاد راح اعطيكم فلوس. قال لا مدري ايش، بس احنا عندنا في النظام ما يسمح مدري ايش، وروح للمدير المدري فين، مدير المستشفى كله يعني، روح هو يحل لك المشكله، ولا تعال انا اروح بك. وراح بنا اوكي. وصلنا دخلنا عند المدير حق المستشفى. يا جماعة والله إني هذا الكلام أقول لكم صدق ولا كذبت في كلمة واحدة. وصلنا المدير المستشفى، جاء السكيورتي فهمه بالوضع وقال له كل شيء. جاء قال طيب خلاص روح أنت أنا راح أتفاهم معاهم. جاء قال لي إيش تبغى يعني ذحين؟ قلت له أبغاك تغير لي البطاقة لاسم أخو محمد. قال طيب أبشر والله، بس عندي شرط واحد. استغربت أنا إيش اللي شرط واحد إيش فيه؟ قلت له إيش؟ قال لي أبغاك تكلم ابني فيديو، كلم ابني فيديو وانا اغير لك البطاقه. انا يا جماعه والله انصدمت. انا اذا انت تشوف هذا الفيديو انا ضحكت لك تمام، بس انا كم منفس يعني ضحكت على ابنك وكل شيء، بس انا كم منفس ترى وتعبان ومن الصباح، وصاحبي التعبان جالس يتألم وانا ارى وهو يتألم. ومره او ماي جاد والله ان وقتك كان مره غلط يا اخي. بس تدري ايش كان نفسي اسوي بك؟ كان نفسي امسك راسك كذا خلي عجينه. يا انا والله ما استهبل يا جماعه، والله اني زعلت مره. وانتم لو تشوفون النظره على اخو محمد او ماي جاد، لو في او ماي جاد كان هيز ديد، والله هيز ديد، كان هيز ديد لولا انه يعني عارف يقول لك اذا حاجتك عند الكلب قول له يا سيدي، هذا المثل. فجيت قلت له ابشر والله ابشر اكلم ابنك وكذا. وفتح لي فيديو سناب فاتح جيب الولد بسرعه. وكلمت ابنه قال لي احبك، قلت له احبك انا ابنك احبه والله عادي وكل شيء تابعني انا احب، بس والله يا ليت اتمنيت ان انت في وقت ثاني قابلتك ومو في ذا الوقت يا اخي. المهم بعد ما كلمت ابنه جاب بطاقة وغير، كتب اسم اخو محمد وقال خلاص هذه بطاقة لك انت ولا اخو محمد وكذا وحياك الله ومدري ايش. والسكيورتي يقول لا مستحيل عندنا نظام تسجل فيه مدري ايش. هذه شباب الشهرة يعني. شوف يا شباب والله اني متضايق اضحك لكم بس داخلي حزن. الله مرة مضايق والله ضايقني ترى هذا. بعدين قابلته برا وجلس يتكلم معايا وانا يا اخي تعبان. المهم وبعدين عشان اعطيكم موقف يضحك يلا جلست اكلمه منتظر اوبر يجي وجاء اوبر يا جماعة المشوار دقيقة جنب الفندق كان المستشفى. تخيل حتى اللي في اوبر قال لي يا ليتك رحت تمشي يا اخي. انا جسمي ميت وربي دقيقة واحدة
المهم هذا الموقف الأول، والحمد لله يعني محمد بعد يوم طلع بالسلامة ورجع، شفتم كيف صور معانا في جامعة الشرقية وأمور طيبة الحمد لله. ودحين راح أقول لكم بالموقف الثاني، والموقف الثاني برضو قريب يعني مو مرة بعيد. الموقف الثاني يا جماعة كان الصراحة واحدة من المواقف اللي يعني مرة انصدمت يعني فيها أنا، وصارت فيها مشاكل كثير، بس يعني أقلها إن نهايتها مرة يعني حلوة وسعيدة يعني نهايتها. المهم إنه أنا في يوم من الأيام في رمضان طبعا، هذا الرمضان أنتم عارفين أنا كان نايم. المهم إنه أنا جتني أمي قالت لي قبلها كذا إنه جدك تعبان وذا، قلت لها أوكي الله يشفيه إن شاء الله ويقوم بالسلامة وذا. وبعدين نمت وصحيت إلا البيت يعني كذا ملخبط شوية. أخويا جاي يقول لي إن بندر جد مات. أقول له لا تستهبل أنت، جدي أمي قالت لي إنه تعبان. أخواتي جاي يكلموني يقولون اي يا أخي جد أكيد مات خلاص. قلت لهم متأكدين؟ مدري إيش كذا. أنا انصدمت لأنه ماما يعني أمي ماما المهم كلمتني قالت لي يعني ذا إنه عادي إنه يعني تعبان بس. انصدمت كذا قلت يلا خلونا نحرك يعني. فأخذنا السيارة ورحنا ودخلت الغرفة يا جماعة اللي كان وقتها موجودة الإسعاف موجودين في غرفة جدي يقيسون نبضات القلب وكذا، وكان خالي موجود وذا. فجوا الإسعاف يعني قالوا والله ما في نبضات، والواضح يعني إنه كأنه يعني ميت من 2 أو 3 ساعات. واللي يعني واضح لنا إن الموت طبيعي كذا سبحان الله يعني جت فجأة، فاهمين يعني فجأة جت يعني كذا عادي سادح وسبحان الله يعني يومه، فهمتم؟ يعني والله أنا صدمت مرة، وكان شايفه قدامي جدي الله يرحمه يعني مرة كان صدمة بالنسبة لي. فالإسعاف يعني قالوا والله خلاص يعني خلاص هذا أكيد ميت يعني. قال لهم خالي طيب دحين ايش نسوي؟ ايش اللي لازم نسويه؟ قالوا لازم انكم تروحون المستشفى وتجيبون شهادة وفاة له. فقال لهم طيب يعني اقدر اروح انا كذا؟ قال لا لازم انك تشيله معاك، وهناك هم يعني يأكدون الوفاة وكذا ويعطونك الشهادة. فقال لهم خالي طيب خلاص يعني يلا ايش رايكم يعني انتم تاخذونه ونروح المستشفى؟ قالوا لا احنا ما نروح ما ناخذه، لا احنا ما ناخذه، ما لنا دخل، احنا الاسعاف نجي نسعف المريض لا، اما الميت ما ناخذه. فانا استغربت كيف الاسعاف يعني ايش فيه يعني هم اوكي ما ادري يعني النظام وذي الاشياء ما اعرف، بس يعني لو مو انتم هل في احد ثاني يساعدنا ولا حاجه يعني كيف؟ فهمتم كذا حاجه غريبه كان بالنسبه لي يعني. انا استغربت من هذا الموضوع يعني لو انه مو انتم تاخذونه من اللي ياخذه بالضبط، لانه صعب ان احنا ننقله كذا يعني. فصارت زي كذا لخبطه كذا، وانا مره زعلت يعني انه جدي جالس اشوفه كذا حالته وذا يقول لك لا والله احنا ما لنا دخل. فهمتم كيف؟ ما ادري كيف اشرح لكم شعوري، بس حاجه تضايق مره. فبعدين احنا يعني الحمد لله مساعدات وكذا وجبنا يعني سياره وحطيناه ورحنا بالمستشفى. بس انا اللي جالس افكر فيه لو غيري مثلا يعني ناس مثلا ما عندهم سيارات ولا حاجه يعني او حالتهم يعني شويه صعبه ايش يسوون من جد؟ فاذا كان احد يعني من جد يا جماعه اللي يشوف هذا الفيديو اذا كان احد يعرف عن هذا الشيء اكتبه في التعليقات، يمكن يعني يوم من الايام واحد يستفيد. فانا هذا الشيء مره ضايقني، بس انه المهم خلاص شلناه ورحنا بالمستشفى. وجينا ندخل المستشفى طبعا خالي كان معايا واخواني، فجو دخلوا السكيورتي حق المستشفى وقفني قال لي ما تدخل. قلت له ليش؟ قال لي لبسك ما يسمح. انا وقتها كان صاحي من النوم يا جماعه ولابس شورت اوكي، بس انا الشورت حقي تعرفون انتم اصلا ما طلعت، بس الشورت حقي مو شورت كذا يعني قصر مره، انا حقي دائما يجي على الركبه مو يعني مره فاهمين. بس انا ما اقول ان انا ماني غلطان، يمكن انا غلطان. جا قال لي ما تدخل. انا يا جماعه وضعي سيء مره، كذا الدمعه في عيني، ابكي شويه ارجع، كذا الدمعه تجمع في عيني. قلت له خلنا ندخل يا اخي. قال لي لا مو مسموح. قلت له هذا جدي ميت، وكذا الدمعه في عيني يا جماعه ورب المصحف اني خلاص انا منهار انا يا جماعه. جاء قال هذه الجمله اللي هذه الجمله خلاص انا اكرهها لمدى الحياه اكرهها، مع انها معروفه عند جوازنا يقولوا انها دائما. قال الله ما ليه دخل، نظام ورب المصحف يا جماعه والله العلي العظيم انه كان انا خلاص يعني 1% اني يعني ما ابكسه، لان 99% اني ابكسه وانسجن وما في مقاطع، خلاص خلونا المسجون افتك. يا جماعه ورب المصحف اني عصبت مره اقول له جدي ميت يا اخي خلنا ندخل معاه. نظام انا خلاص كان مره
منهار انا. فرحت انتظرت في الشارع، تخيلوا في الشارع منتظر في الشارع كذا وابكي، وارجع امسح دموعي وكذا. فجأة عادي كان ملخبط مرة وضعي. والله اسف اني نكدت عليكم، قصة بيض يا جماعة، بس خلونا اكمل لكم باقي شوية. المهم انه خلاص يعني طلعوا له شهادة الوفاة، وفي يعني ناس يعني فاعل خير تغسل الموتى وكذا، فيعني غسلوه وذا، وقالوا انه خلاص يعني راح يدفنونه بعد العصر. هذا كان في رمضان زي ما قلت لكم. بعد العصر صلينا عليه، والمقبرة قريبة من المسجد، فرحنا كلنا نمشي وخلاص يعني حان يعني ذحين وقت الدفن. ورب المصحف يا جماعة الموقف اللي صار اني ما كذب، انه هذا اللي صار كذا، كل اللي قبله خلاص ما عاد فكرت فيه وانتهى، وروحت وانا مبسوط، رجعت البيت وانا مبسوط. يا جماعة واحنا ندفنه والله العلي العظيم ان الحمام كثير فوق المقبرة كاملة، ويجون لقبره كذا من فوق كثير كذا عند قبره وفوق المقبرة كذا جايين. ما ادري يعني انا بالنسبة لي يعني ارتحت مرة يعني يا جماعة. الشعور اللي جاني شعور مريح وكذا، عارفين اللي هذا ما تخاف عليه، هذا ترجع اليوم الثاني كلنا يعني خلاص يعني ما نخاف عليه ولا نهم ابو ولا اي حاجة. جدي من اول ما ولد وهو مؤذن في المسجد، وفي الشهر يختم القرآن، ودائما متكي في المسجد كذا. هذا اللي ما تخاف عليه يا جماعة. جته فترة تعبان يصلي وهو سادح في السرير، ويصلي مرات اشوفه يصلي بعينه بس يصلي، ما يخلي الصلاة حتى هو تعبان. وما ابغى اطلع من ذول اللي النصيحة في النهاية وما ادري ايش ذي الاشياء، بس والله انها راحة ترتاح كذا وتقول يا رب الله يرزقنا هذه الهداية اللي يعني ما شاء الله تبارك الله. يعني ما ادري ايش اقول، لكن كذا رجعت مبسوط ونسيت كل اللي فات. والله يرحمه جدي. وحبيت اقول لكم هذا الموقف لانه يعني صح في اشياء كان سيئة وكذا في اليوم، بس يا اخي بعد ما تشوف هذه وكيف نهاية الواحد، وذا انها نهاية حلوة، تتمنى ان انت نهايتك كذا. الله يرزقنا حسن الخاتمة. ويعني المهم العبرة من هذه انه يعني التزموا بصلاتكم وذي الاشياء. ايش في صرت برنامج ديني، المهم التزموا بس، تمام. بس يعني حبيت اقول لكم هذه الموقفين، معلش لو نكدت عليكم شوية. ويعني انتم السبب، قلتوا لي نبغى قصص، باقي معايا قصة مستشفى برضو وانا احكي لكم نكد ما عندي. اتمنى انكم استمتعتم واحبكم والله كثير، وما ادري ايش اقول، بس المهم يعني خلاص يعني الفيديو يلا مع السلامة. خلاص يلا مع السلامة. رجعت شباب خلاص، ويلكم باك، كل شيء تمام. ايه رجعت دمج تنوك شوية بس ورجعت الحين تمام.